اذا الدرس كيتمثل الدرس الاول في النيوكليير. واول حاجه غنهضروا عليها في الدرس هذا هو لا كومبوزيسيون دو نوايو. يعني بالاسئله كيطرحوا بزاف. هي donner la composition du noyau tel ou tel. Ça veut dire quoi? Ça veut dire tout simplement déterminer le nombre de protons et le nombre de neutrons. Ça veut dire quoi? Car un noyau d'un atome est constitué de nucléons. Un noyau d'un atome est constitué de nucléons. فيه des nucléons. إذا كان عندنا واحد الاتوم X، هاد X يقدر يكون الكلور، يقدر يكون الصوديوم، يقدر يكون جو سي با الهيليوم ainsi de suite. دونك عندنا واحد لو نومبر دو نيوكليون اللي هو A، وعندنا واحد لو نومبر دو بروتون اللي هو Z. tel que A est égal Z plus N. Z plus N. Donc A c'est le nombre de nucléons qui est le nombre de masse. C'est le nombre de nucléons. اللي كيتسمى كذلك nombre de masse. nombre de masse. وكاين عندنا Z اللي كيتسمى لو نيميرو اتوميك او لا nombre de charge. nombre de charge. nombre de charge او لا كذلك nombre le numéro atomique. numéro atomique ولا nombre de protons. numéro atomique ولا كيتسمى كذلك le nombre de protons. و n c'est le nombre de neutrons. n c'est le nombre de neutrons. Donc علاش كيتسمى nombre de nucléons؟ لحقاش tout simplement un nucléon soit un proton soit un neutron. حيت كنقول nucléon ما كنفرقش بيناتهم. يعني كنقول nucléon كنقصد بها يا اما بروتون يا اما نوترون، يا اما بروتون يا اما نوترون كيتسمى nucléon. nombre de masse لحقاش la masse d'un proton مع la masse d'un neutron ils sont très proches، متقاربين بزاف. يعني la masse d'un nucléon هي اما mn ويا mp. la masse d'un nucléon اللي يقدر يكون يا اما بروتون يا اما نوترون يا اما mp ولا mn وكيكونوا متقاربين. دونك الا شدينا ا وضربناه في لا ماس ديال واحد النيوكليون اللي يقدر يا اما بروتون يا اما نوترون، غادي نلقاو لا ماس ديال لو نوايو. داكشي علاش كيتسمى لو نومبر دو ماس. زاد كيتسمى لو نومبر دو شارج. علاش؟ لحقاش لي بروتون عندهم اون شارج بوزيتيف ولي نوترون ما عندهمش شارج. يعني المسؤول ريسبونسابل على لا شارج ديال لو نوايو اللي كتكون توجور بوزيتيف سو سون لي بروتون. Et dans le nombre de protons, c'est le nombre de charges. Le nombre de charges positif. Plus précisément. علاش كنسميوه لو نيميرو اتوميك؟ لحقاش الا تغير زاد كتبدل عندك لاتوم. يعني الهيدروجين عنده 1، الهيليوم عنده 2، الكلور عنده 17، بالنسبه للصوديوم عنده 11. يعني شاك اليمون شيميك عنده واحد لو نومبر بيان سبيسيفي دو بروتون. علاش كيتسمى نيميرو اتوميك. و ان سي لو نومبر دو نوترون. دونك اذا كان عندي واحد لو نوايو عنده واحد لو نومبر بيان ديتيرميني دو ا ان نومبر بيان ديتيرميني دو زد، عندي واحد لونسومبل دو نوايو، واحد المجموعه ديال لي نوايو، واحد ليشونسيون اللي هو بيور فيه دي نوايو اللي هما غير ديال الصوديوم مثلا 11 22 ولا الصوديوم 11 23 ولا جو سي با ولا الصوديوم 11 24. عندي غير الصوديوم 11 24. كل وحده من هاد لي نوايو كتسمى نيوكلييد. يعني نيوكلييد هو واحد المجموعه ديال لي نوايو اللي عندهم ميم زد اي ميم ا، ميم زد اي ميم ا. دابا الا كانت عندي واحد لونسومبل دو نوايو، عندي ان لونسومبل دو نوايو عندهم كلهم ميم زد، ils se diffèrent au niveau de A. Donc اذا كان ميم نومبر دو بروتون يعني ميم نيميرو اتوميك، هادشي كيعني ان هادوك لي نوايو كيتسماو ايزوتوب. بحالاش؟ بحال الكربون متفقين C6 12 و C6 13 و C6 14. دونك هادو كيتسماو دي ايزوتوب ديال ليليمون شيميك اللي هو الكربون. لابوندونس ديالهم بطبيعه الحال راه كتختلف. لابوندونس ناتوريل يعني كنلقاو ان لابوندونس ديال الكربون 12 كثر من تاع 13 كثر من تاع 14.
يعني ان الكربون 12 هو اللي كاين بزاف، يعني فيه 90% ديال الكربون اللي كاين في الطبيعه هو الكربون 12، واحد النسبه صغيره ديال الكربون 13، واحد النسبه صغيره كذلك ديال الكربون 14، كتسمى لابوندونس ناتورال. سي بيان. دابا ندوزو لحاجه اخرى، هي التصنيف ديال هاد لي نوايو. كاين عندنا جوج ديال لي نوايو، كاين عندنا لي نوايو ستابل وكاين عندنا لي نوايو انستابل. نوايو ستابل ونوايو انستابل. هاد لي نوايو انستابل سون دي نوايو غاديو اكتيف. كاين عندنا لي نوايو ستابل. ça veut dire quoi un noyau stable? Un noyau stable واحد لو نوايو اللي garde la même configuration, garde le même nombre de protons, le même nombre de neutrons au cours du temps. يعني كيحافظ على نفس البنية ديالو. Il garde la même structure. Il conserve la même structure à travers le temps. يعني ما كتغيرش la structure ديالو هاد لو نوايو. ولكن كاين en revanche il y a d'autres noyaux des noyaux instables. انستابل هادو كيوقع لهم تغيير، au niveau ديال لا ستركتور ديالهم. يعني يقدر يتبدل لو نومبر دو نوترون، يقدر يتبدل لو نومبر دو بروتون انسي دو سويت، يقدر يوقع تغيير على مستوى البنيه ديالهم، كيتسموا انستابل او لا غاديو اكتيف. غاديو سو سون دي نوايو اللي كيسون غاديو اكتيف. Les noyaux radioactifs. شكون هما les noyaux radioactifs? Ce sont des noyaux qui se désintègrent spontanément pour donner دي نوايو بلو ستابل. شنو با ستابل يعني ماشي بالضروره يكونوا ستابل، كيكونوا بلو ستابل. يعني تقدر ديك النوايو اللي تنجات عاوتاني تولي حتى هي تفتت وتولي، اولا توقع على ديزانتيغراسيون تولي واحد لوطخ نوايو. عاود داك النوايو اللي تنتج يقدر عاوتاني يوقع له ديزانتيغراسيون ويولي عاود واحد لوطخ نوايو. يعني فوقاش يتوقف هذا البروسيس هذا، فوقاش يتوقف لنا هاد السلسله هذه حتى كنوصلوا لواحد النوايو اللي هو ستابل، حتى كنوصلوا لواحد النوايو اللي هو ستابل. اوكي. دونك هذه بالنسبه لا ديفينيسيون. دونك مسيو سيغري دار واحد المخطط كيتسمى بالسميه ديالو، دونك لو دياغرام دو سيغري، ودار فيه التصنيف ديال هاد لي نوايو هادو. هنا كاين عندنا ان زد، لحقاش شاك نوايو se caractérise par un nombre de chaque nucléide se caractérise par un nombre de protons et un nombre de neutrons. يعني الاحداثيات ديالهم لي كوردوني ديالهم هما لو نومبر دو زد اي نومبر دو ان، و ان هو اناقص زد. لقى ان لا زون دو ستابيليتي يعني لي نوايو ستابل كيكونوا في هاد لابارتي هنايا في زد اقل من 20. في زد اقل من 20 كتكون لا زون دو ستابيليتي مطابقه مع المنصف الاول للمعلم. ولكن ملي كنفوتوا هاد لا زون دو ستابيليتي ديال زد انفيريور ا 20 كيولي تغيير، يعني كتولي هذيك لا زون دو ستابيليتي فوق من المنصف. دونك هذا المنصف الاول كتجي لا زون دو ستابيليتي فوق منه، كتولي لا زون دو ستابيليتي جايه فوق من المنصف الاول. هذه بالاحمر هي لا زون دو ستابيليتي. دونك هادو سو سون دي نوايو اللي هما ستابل. يعني هادشي راه توصل ليه هو تجريبيا وعن طريق يشوف ان لي نوايو واش ستابل ولا با ستابل، وبقى كيدير التصنيف ديالهم مزيان. هاد لي نوايو اللي عنده هنايا هادو اللي قرابين لاكس ديزين، يعني كيكون عندهم انيكسي دو نوترون، كيكونوا دو تيب بيتا موان، يعني كيكونوا غاديو اكتيف. كيكونوا عندنا هنايا كيكونوا غاديو اكتيف دو تيب بيتا موان، يعني كيوقع لهم ديزانتيغراسيون وكيعطينا واحد لوطخ نوايو اللي هو ستابل كينتمي لهاد لا زون هادي افيك ليميسيون دان الكترون. افيك ليميسيون دان الكترون يعني كتكون واحد ليميسيون ديال واحد الالكترون. هاد لا زون هادي ديال لي نوايو اللي عندهم انيكسي دو بروتون باش ينقصوا من البروتون كيديروا توقع لهم واحد ديزانتيغراسيون عاوتاني دو تيب بيتا موان افيك ليميسيون دان بوزيترون. يعني هنا كيتحول واحد النوترون لبروتون، هاد الجا كيتحول واحد البروتون لنوترون، واحد البروتون نوترون باش ينقصوا لو نومبر دو بروتون، وهنا كيتحول واحد النوترون لبروتون باش ينقص لو نومبر دو نوترون. هادو اللي كيكونوا عندنا الفوق، هادو اللي كيكونوا لوغ يعني تقال فيهم بزاف ديال لي بروتون بزاف ديال النوترون، كيكون عندهم دو تيب الفا. دو تيب الفا. دونك عندنا 3 تيب دو راديوactivité: la radioactivité alpha, la radioactivité bêta plus, la radioactivité bêta moins. Bien sûr كاين عندنا حتى لا راديو ولا كنسميوها لا ديزيكسيتاسيون غاما. هاد لا ديزيكسيتاسيون غاما ça accompagne toujours la plupart des cas كترافق هاد لي ديزانتيغراسيون بيتا موان بيتا بلس و الفا. يعني ان هذاك لو نوايو فيس
كيكون انستابل ولا كيكون اكسيتي. دون ليتا اكسيتي يعني عنده واحد ليكسي دينيرجي، كيتخلص من هذاك ليكسي دينيرجي اترافير ليميسيون دان غايونمون الكترومغنيتيك. وملي كنقول غايونمون الكترومغنيتيك كنرجع للدرس اللي فات وكنهضروا على لي زوند لومينوز، ولكن بالضبط ماشي فيزيبل، يعني نابارتيان با لانترفال 400 نانومتر 800 نانومتر، يعني كيكون او دولا ديال هاد لانترفال كيتسموا لي غايون غاما. دونك سو سون لي غايون غاما، دونك تري انرجيتيك، يعني كتكون عندنا واحد الانرجي اللي هي كبيره. اذا توجور كيكون عندنا ان نوايو بير، نوايو بير كتوقع له ديزانتيغراسيون، وهاد ديزانتيغراسيون كنأكد على انها سبونطاني تلقائيه بوحدها كتوقع، وكيعطينا واحد نوايو فيس بلس هنا ليميسيون ديال واحد لا بارتيكول. دونك كتكون عندنا ليميسيون ديال واحد لا بارتيكول، واحد الغايونمون على حساب، دونك يا اما الفا يا اما بيتا بلس يا اما بيتا موان. دونك هنايا بارتيكول émission de particules. فوالا. دونك انا خصني اول حاجه نكون عارفه هي نفرق بين لو نوايو فيس و نوايو بير، راه سي تري زونسيال، يعني مهم بزاف انك تعرف شكون هو الفرق بيناتهم. كدير تعرفها انت رقم نص التبريد، الا قالك لا ديزانتيغراسيون دو كذا دو جو سي با دو ان ا 11 22 راه تعرف النوايو بير هو ان ا 12 22. اذا على حسب السياق انت خصك تعرفو كان شكون هو النوايو فيس شكون هو النوايو بير. الا كنت كنعرف لو نوايو بير وكنعرف ليميسيون لا بارتيكول ايمي غادي نقدر نعرف لو نوايو فيس. الا كنت كنعرف لو نوايو فيس وكنعرف ليميسيون لا بارتيكول ايمي غادي نقدر نعرف لو نوايو بير. الا كنت كنعرف لو نوايو بير والنوايو فيس نقدر نستنتج. اذا كنت كنعرف غير جوج نقدر نستنتج الثالث، كنت كنعرف هذا وهذا نقدر نستنتج هذا، هذا وهذا نستنتج هذا الى غير ذلك، هذا مع هذا نقدر نستنتج الثالث توجور. شكون هما القواعد اللي كنخدموا باش غادي نستنتجوا هذا التروازيام؟ هما لي لوا دو سودي، لوا دو سودي، لوا بالجمع لوا دو سودي. اش كيقول لنا لوا دو سودي؟ كيقول لنا تو سامبلومون ان au cours d'une transformation nucléaire d'une façon générale ماشي لا transformation spontanée، غادي نشوفوا حتى transformation اللي كيما بروفوكي بحال لا فيسيون مع لا فيزيون. donc au cours d'une transformation nucléaire d'une façon générale il y a conservation de nombre de protons et de nombre de neutrons. Il y a conservation de nombre de protons et de nombre de neutrons. Ça veut dire quoi? Ça veut dire il a كان عندي واحد le noyau X1 en réaction nucléaire avec un autre noyau X2 وعطانا واحد l'autre noyau اللي هو X3 plus واحد l'autre noyau اللي هو X4. automatiquement sachant que X1 عنده A1 في le nombre de nucléons, X2 عنده A2, X3 عنده A3 et X4 عنده A4. X1 عنده Z1, X2 عنده Z2, X3 عنده Z3 et X4 عنده Z4. دونك الا كان عندي هذا اللوكا هذا هادشي قلنا الواد الصودي كيقول لنا ان A1 plus A2 est égal A3 plus A4. ماشي هذا الشيء فقط، وكذلك حتى Z1 plus Z2 est égal à Z3 plus Z4. La conservation de nombre de protons et la conservation de nombre de neutrons. Donc là, la radioactivité de type alpha. Radioactivité de type alpha. Donc c'est pour l'équation d'ILA. Radioactivité de type alpha. دونك الفا خصنا نعرفوا بعدا ان الفا هي سي ان نوايو ديليوم 4 اول راديو اكتيفيتي تكتشفت هي لا راديو اكتيفيتي دو تيب الفا اتش او 4 اللي اكتشفها هو هنري بيكرل. متفقين؟ هنري بيكرل هو اللي اكتشفها، والقصه راكم عارفينها في 1886 باغ كوانسيدونس بطبيعه الحال في 27 في شهر جوج 1896 فاش اكتشف هنري بيكرل هاد لا راديو اكتيفيتي دو تيب الفا اللي كتساوي اللي هي نفسها قلنا اش او 4 جوج. دونك ليكواسيون دو ديزانتيغراسيون الا كان عندي واحد لو نوايو ان نوايو اللي هو بير عنده ا زد وعطانا واحد لو نوايو فيس اللي هو ايغريك غادي يكون مختلف على اكس بطبيعه الحال، غادي يولي عندنا اختلاف في النومبر دو زد بلس الفا اللي هي اش او
4, 2. Donc, c'est l'équation de désintégration. Donc, automatiquement, d'après les lois de Sauder, il y a A moins 4. On a Z moins 2. Parce qu'on a Z moins 2 plus 2, il y a Z. A moins 4 plus 4, il y a A. Donc, c'est la radioactivité de type alpha. Nous avons la radioactivité de type bêta moins. Radioactivité de type bêta moins. Donc, bêta moins, c'est électron. Donc, هذا noyau d'hélium. Noyau d'hélium. نواة الهيليوم. وهذا c'est un électron. La nature de la particule émise. Électron. Voilà. Donc, l'équation de désintégration, toujours X, soit noyau X à Z de radioactivité de type bêta moins. On va transformer en un autre noyau, plus stable, bien sûr. Le nombre A, ici, donc plus E0 moins 1. Et d'après la loi de Sauder, donc on a Z plus 1 proton. Donc, il y a transformation d'un neutron en un proton. D'un neutron en un proton. يعني un neutron كيتحول ل 1 proton 1 1 neutron عنده 1 0 ما فيه حتى شي بروتون وعنده واحد النيكليون اللي هو عباره عن نوترون. هذا فيه ان نيكليون اللي هو عباره عن بروتون بلس ليميسيون ديال او 0 موان 1. داكشي علاش قلنا هنا راه عندنا دو تيب بيتا موان، لحقاش هادو اللي كيكونوا قرابين لاكس دي زين كيكون عندهم ان اكسي دو نومبر دو بروتون بلوتو ان اكسي دو نومبر دو نوترون لحقاش قراب لان. يعني هذه الا خديتي الاحداثيات ديال هذه النقطه هذه كتلقى ان عندها ان كثر من زد. كتلقى عندها ان كثر من زد. كتشوف هذه المسافه من هنا حتى لهنا راه اكبر من المسافه من هنا حتى لهنا. دونك باش تغلب على هاد ليكسي دو نومبر دو نوترون تمشي هاد لا زون دو ستابيليتي كتوقع ليميسيون ديال بيتا موان، لحقاش البيتا موان البروسيسور ديالو كيعطينا لا ترانسفورماسيون دان نوترون اون ان بروتون. لا ترانسفورماسيون دان نوترون اون ان بروتون افيك ليميسيون توجور دان الكترون. هذه لا radioactivité de type bêta moins. Nous avons la radioactivité de type bêta plus. Radioactivité de type bêta plus. Ou bêta plus, c'est un positron. Positron. Voilà. Donc la radioactivité de type bêta plus, qui est qu'on a un noyau pair X à Z, qui a un noyau fils plus E0 plus 1. Là, qu'on a A plus 0, il y a A. On a qu'on a Z moins 1. Z moins 1 plus 1, ça fait Z. Donc, هنا كيتحول العكس ديال هذا. Un proton, 1, 1, كيتحول en un neutron, 1, 0, plus l'émission d'un positron. باش يبقاو عندنا دائما اللي بغا تصودي sans vérifier. Donc, هذا بالنسبة la radioactivité de type alpha, de type bêta plus et de type bêta moins. La désexcitation. La désexcitation gamma. هو ان داك لو نوايو فيس اللي كينتج لنا من واحد ديزانتيغراسيون عنده ا زد كيكون اكسيتي، كتكون عنده واحد ليكسي ديال الانرجي. دونك هذا كيعطينا واحد لو نوايو اللي هو بلو ستابل ايغريك ا زد نون اكسيتي بلس ان رايونمون غاما. وهاد غاما هادي راه سي اون انرجي الكترومغنيتيك او 00. هادي سي اون انرجي الكترومغنيتيك، هي عباره عن طاقه كهرومغناطيسيه. انرجي سي اون énergie avec l'émission d'une énergie. Voilà la radioactivité alpha, la radioactivité bêta plus et la radioactivité bêta moins. D'abord, je vois loi de décroissance radioactive. Loi de décroissance radioactive اللي هي la partie 2. بطبيعة الحال يمكن نشوفوا لواحد القضية هي أن كما قلنا بما أن هذا moins stable que هذا، يعني هذا كيكون plus stable. Y le noyau fils est toujours plus stable que le noyau père. هاد لو نوايو فيس يقدر يوقع له حتى هو ديزانتيغراسيون، توقع له اون ديزانتيغراسيون واللي عاوتاني واحد لوطخ نوايو. هنا كنحسوا على واحد لا فامي كتسمى لا فامي غاديو اكتيف، مثلا بحال الطوريوم ولا بليتو اليورانيوم لا فامي ديالو فيها اليورانيوم 238 فيها اليورانيوم 235 فيها النيبتونيوم 237 وفيها الطوريوم 232. هذه كتسمى سي اون فامي غاديو اكتيف. سي اون فامي غاديو اكتيف.
اوكي دابا نشوفوا لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف. دونك الا كان عندنا واحد ليشونتيون، يعني كان عندنا واحد لو نومبر انيسيال دو نيكليو، ولا واحد لو نومبر انيسيال دو نوايو راديو اكتيف بطبيعه الحال. الا داز الوقت راه ما غاديش يبقى عندي ميم نومبر. دونك الا اعتبرنا تي تيغال زيرو هنايا، تي تيغال زيرو عندي واحد لو نومبر ان زيرو، واحد لو نومبر ان زيرو جو بخون مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 مثلا. دونك ابخي ان سيغتان طون ما غاديش يبقى عندي داك لو نومبر 10 اللي قلنا ديال لي نوايو، غادي يولي واحد العدد اللي هو مثلا اقل 7 مثلا. كنلاحظ ان كاين عاوتاني واحد دوطخ نوايو اللي هما نوفيل، كيبانو عندنا دي زوطخ نوايو، يعني كيبان واحد لي زوطخ نوايو جداد. يعني كيكون عندك مثلا في الاول 10 ديال ان 0 ايتيغال 10، ابخي ان سيغتان طون ما كيبقاش عندك 10، كيولي عندك مثلا 7، يعني غادي نديرو ان ما نديروش ان 0 7، وكتبان عندك واحد 3 نوفو. الا زدنا عاوتاني زدنا واحد المده اللي هي طويله نسبيا، دونك انا ما غادي يقدر يبقى عندي كاع والو، غادي يولي عندي ان ايتيغال 0، غادي يوليو لي غادي يبانو عندي دوطخ نوايو، مثلا 2 3 4 5 6 7 8 9 10، غادي يوليو عندي ان ايتيغال 0. دونك انا ان ردوا البال مزيان، راه ان ديالاش ان ديال لي نوايو اللي كيديزانتيغراو هما اللي كنتبعوا الحركه العدد ديالهم حنايا. كندرسوا هاد لي نوايو ديزانتيغري، ماشي كندرسوا لي نوايو بير ماشي نوايو فيس. هذا نوايو بير وهذا نوايو فيس. نوايو بير وهذا اللي بالخضر كيكون هو نوايو فيس. يعني يمكن تكون عندي واحد الوضعيه اللي هي شويه مركبه، ديال ان يكون هذا النوايو فيس براسو كيعاود العوض ديال النوايو بير وعطينا واحد لوطخ نوايو، متفقين؟ يقدر يديزانتيغرا عاوتاني ويعطيني واحد لوطخ نوايو بلوس ليميسيون ديال، ولكن توجور غادي يبقى عندي 10. غير يقدر يولي عندي هذا عوض ما يكون الخضر يكون الزرق عاوتاني ولا شي لون اخر، ولكن توجور كيبقى عندي لو نومبر دو 10 نوايو. مزيان. دونك اللوا اللي كيحكم لينا هاد لو نومبر دو نوايو بير اللي كنتبعو حنايا هو اللوا دو ديكروسونس راديو اكتيف، اللي كيقولنا ان ان دو تي تيغال ان 0 ليكسبونونسيال دو موان لامدا فوا تي. n هو le nombre de noyaux restants, n0 هو le nombre de noyaux initial, lambda c'est la constante radioactive en seconde moins 1 et t c'est le temps. E c'est la fonction mathématique exponentielle. C'est la fonction mathématique exponentielle. Donc إذا مثلنا هذه الدالة هذه، en fonction de temps، donc هنا عندنا n de t وهنا عندنا le temps، هنا عندنا تي. ردوا البال بين قوسين شنو كيكون مكتوب عندكم، راه يعطيك الوحده بين قوسين هنايا. دونك هاد الداله كتكون داله تناقصيه، تبدا من واحد العدد اللي هو ان زيرو، من بعد تبقى تناقص حتى كتنعاد. فوالا دونك هذا ان زيرو اللي عندنا هنايا. دونك اول معلومه نقدروا نخرجوها غرافيكومون هو داك ان زيرو اللي كيمثل لو نومبر دو نوايو ا تي ايت ايغال زيرو. Après un certain temps اللي هو très spécifique اللي هو T1 demi كتولي عندنا N0 sur 2. حنا كنعرفو لو طون سي لا دومي في. دونك هاد T1 demi هو لا durée de temps nécessaire باش يولي عندنا لا موتي. إلا درنا الإسقاط غادي نلقاو T1 demi غرافيكومون. دونك هذا هو T1 demi. T1 demi équivalent à 50%، يعني أن T1 demi يوافق 0.5 ان زيرو. ماشي بالضروره يعني هذه الطريقه الاولى، وجوج تي ان دومي عاوتاني توافق 0.25 تي ان دومي. حقاش الا عاود تقسمات هذه على جوج تعطيك هي ان 0 سور 4. هاد ان 0 سور 4 عاوتاني كدوز واحد تي ان دومي واحد اخر. غنشرحو مزيان دابا هاد القضيه باش تفهموها، حقاش مهمه بزاف سورتو بالنسبه لشي تمارين كتكون مهمه انا نعرفوها. دونك هنا كتكون عندنا قد هادي، يعني كتكون عندنا هنايا دو تي ان دومي. يعني التي ان دومي بصفه عامه هو المده الزمنيه يبقى عندك النص هكا. التي ان دومي بصفه عامه كاع خرج من الاورغانيك اولا بليتو خرج من النيوكليير وسير حتى الكيمياء ولا الكهرباء ولا فين ما كنتي، دائما التي ان دومي هو نص الطريق، هو المده الزمنيه باش نوصلوا نص الطريق،
الا كانت عندك 100 شحال ديال الوقت باش نوصلوا ل 50؟ داك الوقت اللي داز هو تي ان دومي. الا كانت عندك 80 شحال ديال الوقت باش نوصلوا ل 40؟ داك الوقت باش نوصلوا ل 40 راه هو تي ان دومي. دونك الا قلنا عندنا 40 عاوتاني شحال ديال الوقت باش نوصلوا 20؟ كيدوز واحد تي ان دومي اللي هو نفس تي ان دومي الاخر، لحقاش ميم لوا نفس القانون اللي كيحكمها. مثلا نعتبروا واحد نوايو غاديو اكتيف عنده تي ان دومي ديالو هو 8 ايام. اليود مثلا، اليود عنده تي ان دومي ديالو كيساوي 8 جور. ونعتبروا مثلا ان كان عندنا في الاول او ديبي كانت عندنا 160 نوايو، 160 متفقين. ملي كدوز 8 ايام كتولي عندي 80 نوايو. ملي كدوز 8 ايام اخرى كتبقى عندي 40 نوايو. ملي كدوز 8 ايام واحده اخرى اللي هي واحد تي ان دومي واحده اخرى كتولي عندي عاوتاني 8 مقسوم على 2 هي 40، عاود مقسوم على 2 هي 20. عاوتاني ندوز تي ان دومي واحده اخرى كتولي عندي 10. دوز تي ان دومي واحده اخرى تولي عندي 5. دوز تي ان دومي واحده اخرى ما غاديش نقولوا بقات عندنا، لحقاش ملي كتبقى عندك 5 ديجا ما بقى عندك والو. هنا راه كنهضروا بواحد لو نومبر اللي هو تري غران، تري غران. يعني ملي كنوصل ان عندك هنايا مليار ولا جو سي با، يعني فايته مليار، يعني كتلقى مليار يعني واحد العدد ديال 10 اس 20 ولا 10 اس 30 ولا 10 اس 25، يعني واحد من ورا 25 صفر راه هو مقارن. ما غادي تقارن اش غادي يجي قدام 3 ولا 4، راه ما كنبقاوش داك النقاش ديال ان بقات عندك 3 ولا 5 ولا يقبل القسمه على اثنين باش بقات لي دوز واحد تي ان دي واحده اخرى غادي يبقى لي جوج لي نيكليون ونص. ما كاينش هادشي. يعني ديك الساعات كنوصلوا كيقول لي عندك تقريبا تيولي عندك تقريبا زيرو. يعني توصل لهاد البلاصه هادي 3 تي ان دي ولا 4 تي ان دي كتولي عندك تقريبا زيرو، مابقى والو. واخا راه باقي عندك واحد لو نومبر، الا كبرتي هذا كبرتيه بزاف تلقى واحد لو نومبر اللي هو صغير بزاف. متفقين؟ اذا تي ان دومي دائما هو المده الزمنيه اللازمه باش نوصلوا نص داكشي اللي كان عندنا. مزيان. دابا ليكسبرسيون ديالو هادي غرافيكومون، ليكسبرسيون ديالو كيفاش غنديرو لها؟ دونك بار ديفينيسيون قلنا ان ان 0 سور 2 هو ان ديال تي ان دومي. اش كتعني هاد العلاقه اللي كتبت دابا؟ كتعني ان العدد عند تي تيكال تي ان دومي كيساوي ان 0 سور 2. الا خدمنا لوا دو ديكروسونس راديو اكتيف غادي نمشي نعوض فيها تي تي ان دومي. هاد العلاقه هادي غادي نعوضو فيها تي تي ان دومي، غتولي عندنا ان 0 سور 2 est égal à n0 l'exponentielle de moins lambda ولكن fois t1 demi. Je simplifie par t1 demi وندخلو ln ونلقاو ان t1 demi est égal ln de 2 divisé par lambda. ln de 2 divisé par lambda. دونك هذه بالنسبه للعلاقه بالحساب، يعني كيفاش نديرو نخرجو تي ان دومي بار كالكول. وهنا كيفاش نديرو نخرجوها غرافيكوم. كاين عندنا واحد المقدار اخر اللي هو طو. دونك طو باش كنحددوه عن طريق لا طونجونت. دونك كنديرو لا طونجونت ا تي تيكال 0، لا طونجونت ا تي تيكال 0. وهذا الطو هذا راه بار ديفينيسيون هو 1 سور لامدا، هو 1 سور لامدا. يمكن نديرو ديمونستراسيون ديالو، نديرو المعادله ديال نشوفو المعادله ديال المماس ا تي تيكال 0 نديرو فوقاش كتانيلو غادي نلقاو طو. دونك هو طو فوا الين دو 2. اذا درنا غرافيكوم عاوتاني باش نحددوه. دونك لا طونجونت، دونك هذه هي طو. دونك طو إلا درنا الإسقاط هنايا ومشينا لهاد الجهة، هاد لو بوان فاش كتقاطع طو نمشيو نحسبو شنو هي ان دو طو. ان دو طو est égal n0 l'exponentielle de moins lambda fois طو avec lambda par définition طو est égal à 1 sur lambda et طو lambda est égal à 1. طو lambda est égal à 1. donc n de طو كيساوي n0 l'exponentielle de moins 1. وإلا مشينا حسبنا ليكسبونونسيال ديال موان 1 راه كنديرو حتى في ليكتريسيتي هاد القضية هادي. ليكسبونونسيال دو موان 1، دونك ليكسبونونسيال دو موان 1 كتساوي هي 0.37. دونك هادشي كيعني أن ان دو طو كتساوي 0.37 ان 0. يعني أن طو تكافئ، إلا بغينا نحددوها غرافيكومون، طو كوريسبون à la valeur de 0.n0. يعني كيفاش نديرو نحددوهم دابا؟ شنو كيعني هادشي؟ هادشي تو سامبلومون كيعني الا بغيت تحدد تي ان دومي مثلا، بغيت تحددها غرافيكومون، كتمشي لهاد لا فالور هادي اللي هي ان 0 وكتضربها في 0.5 تعطيك هي ان 0 سور 2 وكدير الاسقاط وكتلقى تي ان دومي. الطريقه الثانيه هي كتخدم هاد العلاقه هادي. دونك تي ان دومي تيكال ال ان دو 2 سور لامدا،
وبالنسبه لطو نفس الطريقه نفس الحاجه. دونك بالنسبه لطو راك ايكيفالون ا 0.37 ان 0 0.37 ان 0 عن طريق العلاقه، او لا تقول ان طو est égal à 1 sur lambda. طو est égal à 1 sur lambda وتحسبها باغ كالكول، تحسبها باغ كالكول. و 1 sur lambda دونك الا خدمنا هاد العلاقه اللي عندنا هنايا هي تي 1 دومي sur ln تي 1 دومي sur ln دو 2 تي 1 دومي sur ln دو 2. دونك يا اما باغ كالكول يا اما graphiquement. دابا الا قالوا لنا السؤال مثلا ديال montrer que taux est égal à 1 sur lambda، montrer que taux est égal à 1 sur lambda. دونك غنديرو لا طونجونت، la tangente à t est égale à 0 ديال هاد لا كورب هادي. دونك لا طونجونت لا دغوات بليتو ليكواسيون ديال هاد لا دغوات اللي كتمثل لا طونجونت à t est égal à 0 كتعرفوها. دونك هي y est égal à f' de x0 facteur de x moins x0 plus f de x0. دونك ماتيماتيكومون كنديرو y est égal à f'، دونك غادي نخدمو في الزيرو، دونك f' دو 0 facteur de x moins 0 plus f دو 0. هذه ليكواسيون دو لا طونجونت à t est égal à 0. دونك الا بغينا نردوها فيزيكومون غتكون عندنا ليكواسيون ديالو. دونك عوض y حنا عندنا n دو t est égal d de n sur d de t à t est égal à 0. دونك هذا هو سميتو لو كوفيسيون ديريكتور فوا t moins 0 plus n de 0 n de 0. دابا خصنا نحسبو شكون هو d de n sur d de t à t est égal à 0. Donc n de t كيساوي n0 l'exponentielle de moins lambda fois t la dérivée ديالها. donc d de n sur d de t la dérivée. donc n0 c'est une constante غتخرج. la dérivée ديال l'exponentielle de moins lambda t تعطينا moins lambda تهبط لتحت fois l'exponentielle de moins lambda fois t. donc هي moins lambda n0 l'exponentielle de moins lambda fois t. ولا حسبنا t est égal à 0 غادي نلقاو ان n de t est égal. Donc là, on a t est égal à 0, c'est moins lambda fois n0. L'exponentielle de 0, c'est 1, plus n0. Plus n0. Donc là, t est égal à 0. Donc on a fois t. Donc là, مشينا لهاد البلاصة هادي. Donc هاد البلاصة كيكون عندنا n est égal à 0. باش نحددو هاد لو بوان. نشوفو شكون هو هاد اش كيمثل هاد البلاصة هادي. Donc إلا درنا هذا est égal à 0. Donc 0 est égal à moins lambda fois n0 fois t plus n0. نرجعو للجهة الأخرى تعطينا أن lambda fois n0 fois t est égal à n0. غادي نسامبليفي ب n0 وغادي تعطينا أن t est égal à 1 sur lambda. يعني أن هاد لو بوان هذا ديال التقاطع ديال هاد لاكس هذا مع لاكس دي زابسيس راه هو 1 sur lambda اللي هو نفسو طو. donc طو est égal à 1 sur lambda. donc طو est égal à 1 sur lambda. donc هذا من جهة أخرى كذلك لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري. دونك هنا ان دي لو نومبر ديزانتيغري بلوس لو نومبر ريستون. دونك هاد العلاقة مهمة بزاف راه كيساوي ان زيرو. هذا لو نومبر ديزانتيغري اللي مشى اولا لو نومبر دو نوايو فيس بلوس لو نومبر دو نوايو بير à chaque instant est égal à n 0. le nombre désintégré plus n de t est égal à n0. ردوا لبعض القاعده راه كنحتاجوها شي مره في بعض التمارين حيت كيعطونا مثلا الطوريوم مع اليورانيوم كيعطونا جوج ديال لي نوايو، لو نوايو فيس مع لو نوايو بير. دونك هذا لو نومبر دو نوايو فيس، هذا لو نومبر دو نوايو بير. nombre de noyaux pairs. Toujours la somme des nombres est égale à n0. Où n0 c'est le nombre de noyaux pairs à t est égal à 0. غادي نهضروا عاوتاني على l'activité. Donc l'activité tout simplement c'est la vitesse de désintégration. السرعة ديال التفتت c'est la vitesse de désintégration. La vitesse toujours c'est la variation d'un nombre par rapport au temps. Donc la vitesse هي la variation ديال واحد la quantité par rapport au temps كتعطينا السرعة. السرعة ديال الحركة هي المسافة المقطوعة على المدة الزمنية. السرعة ديال الكلام هي لو نومبر دو مو اللي كنقولوا بارابور او طون. مثلا السرعه ديال نقل البيانات هي عدد البيانات اللي كيدوزو في وحده الزمن. الا دائما ملي كنهضر على لا نوسيون ديال لا فيتاس هي لا فارياسيون ديال واحد لا غروندور بارابور او طون. ملي كنقول لا فيتاس دو ديزانتيغراسيون هو لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري بارابور او طون.
يعني هي لا فارياسيون دو ان بارابور او طون، يعني نقدروا نقولوا راه هي دي دو ان سور دي دو تي. دونك هذه لاكتيفيتي ا دو تي تيغال دي دو ان دو تي سور دي دو تي. متفقين؟ ولكن كاين ان بتي بروبليم. شكون هو؟ كنعرفوا ديجا ان لا فيتاس سي توجور بوزيتيف، يعني حتى لا فيتاس خاص تكون بوزيتيف. مي لا فونكسيون ان دو تي سي اون فونكسيون ديكروسونت، سي اون فونكسيون بوزيتيف ديكروسونت. ولكن بما انها فونكسيون بوزيتيف ماشي ديريفي بوزيتيف، هو الفونكسيون سي اون فونكسيون ديكروسونت، يعني ديريفي ديالها غتكون نيجاتيف. دونك الا درنا لا ديريفي ديالها كانت نيجاتيف غادي نلقاو ا دو تي اللي هي لاكتيفيتي غتكون نيجاتيف، دونك سا مارش با. دونك باش نحيدو هذاك لو سيني موان كنديرو موان دي دو ان سور دي دو تي باش يولي عندنا بوزيتيف. لونيتي ديالو هي البيكرال، هي البيكرال. متفقين؟ والبيكرال واحد بيكرال راه كيساوي اون ديزانتيغراسيون بار سكوند، اون ديزانتيغراسيون بار سكوند. يعني مثلا كانت عندي 300 بيكرال، سا فو دير ان هاد ليشونتيون هذا سو ديزانتيغر. عندي 300 بيكرال ان انستون دوني باش ردوا البال، ما عندناش لا فيتاس موين، راه كنهضروا على لا فيتاس انستونطاني. دونك الا عطاونا مثلا لاكتيفيتي ديال واحد ليشونتيون ا تي ايغال 30 جور ايت ايغال 300 بيكرال، سا فو دير كوا؟ سا فو دير كو هاد ليشونتيون سو ديزانتيغر او ريزون دو 300 ديزانتيغراسيون بار سكوند على دات تي ايغال تيل تيل، يعني في ديك اللحظه. ولكن هاد السرعه كتبقى تنقص. متفقين؟ يعني في الاول كيكون عنده نومبر ديزانتيغراسيون كبير، ولكن من بعد كيبقى ينقص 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 حتى كيولي عندك لاكتيفيتي تيغال زيرو، يعني ما كيبقاش عندنا ديزانتيغراسيون. دونك هذا بالنسبه لاكتيفيتي. دونك الا مشينا بالنسبه ليكسبرسيون ديالو، راه ديجا درنا لا ديريفي، ديجا راه درنا الديريفي ديال دي دو ان سور دي دو تي. ها هي دي دو ان سور دي دو تي، خرجت لنا واحد السيني موان. افيك هاد الموان اللي كانت تولي عندنا هي بلس لامدا فوا ان زيرو l'exponentielle de moins lambda fois t. Et là, on a t de 0, donc a0, a de 0 est égal à lambda fois n0, l'exponentielle de 0. L'exponentielle de 0 ou 1, يعني أن هذه الكونتيتي هذه représente هي a0. هي a0. وهذه الكونتيتي اللي عندنا هنايا représente n de t. يعني كنلاحظوا من جهة أن a de t est égal à lambda fois n de t, وأن a de t est égal à a0, l'exponentielle de moins lambda fois t. شنو هما العلاقات اللي عندنا ديال لاكتيفيتي؟ شحال من علاقه عندنا؟ 3 غولاسيون، 3 ديال العلاقات متكافئه، يعني بحال sont équivalentes. La première relation par définition A de t est égal à moins d de n, c'est la définition d de n de t sur d de t. Elle est équivalente à dire que A de t est égal à A0 l'exponentielle de moins lambda fois t, ou elle est équivalente à dire que A de t est égal à lambda fois n de t. بحال هذه يعني ونفس العلاقة، يعني أن علاقات متكافئة. إلا مشينا درنا لا ريبريزونطاسيون ديال هاد A de t en fonction أو لا A en fonction de temps، l'activité en fonction de temps. دونك هنا عندنا لو طون، هنا عندنا لاكتيفيتي اون بيكرال. اذا سي اون فونكسيون حتى هي ديكروسونت، غتبدا من واحد لا فالور اللي هي ا زيرو، هي فقط لامدا فوا ان دو تي، وهاد لامدا راه بوزيتيف، يعني الخاصيات ديال ان دو تي غادي يبقاو هما تبع ا دو تي، ونيفو ديال المونوتوني ديالها ونيفو كذلك حتى ديال لو سين ديالها. دونك كاينه فوق من لاكس، يعني كاينه فوق من لاكس دي زيكس، غتكون حتى فوق من لاكس دي زيكس، فوق من لاكس دو طون. كان ديكروسونت حتى هاد ا دو تي غتكون ديكروسونت، donc décroissante إلى أن تنعدم. فوالا. دونك هذا بالنسبة لأ دو تي. إذا لا طونجونت أ تي تيغال أ زيرو توجور غتعطينا هي طو. نلقاو ميم طو إلا كان عندنا ميم إيشونتيون، لحقاش كل إيشونتيون كتختلف طو ديالو. إلا كان عندك اليورانيوم ماشي بحال كان عندك الكربون، بحال كان عندك الأزوت ماشي بحال كان عندك إلى غير ذلك من لي نوايو غاديو أكتيف. كل نوايو غاديو أكتيف وعنده لامدا ديالو، وعنده تي ان دومي ديالو، وعنده طو ديالو، لحقاش طو ولامدا والتي ان دومي كيعنيو تقريبا نفس الحاجه، يعني متكافئين بيناتهم. يعني عرفتي لامدا تعرف طو، عرفتي طو تعرف تي ان دومي، راه مرتبطين بزاف. كذلك الا بغيت تحدد بنفس الطريقه كما درنا قبيله، بغينا نحددو تي ان دومي، غادي نقسمو دابا ا زيرو على جوج، غادي نقسمو ا زيرو ديفيزي بار دو، غادي نلقاو هنايا تي ان دومي ا زيرو سور دو. دونك يقدر تطلب لنا واحد البرهان ديال ا دو ان تي ان دومي، ا
de n T1 demi est égal à quoi? En fonction de A0. Donc l'expression باش نلقاو هاد A de n T1 demi غادي نخدمو فقط لوا دو décroissance radioactif. Donc A de n T1 demi غادي نطبقو هاد العلاقة هادي. Donc A de n T1 demi c'est A0 l'exponentielle de moins lambda fois n T1 demi. Donc c'est A de n T1 demi. Après نقدروا كذلك ندخلوا الالام نشوفوا تخرج لنا العلاقه ديال 2 à la puissance. دونك عندنا لامدا فوا تي ان دومي غادي ندمجوها تعطينا لامدا فوا تي ان دومي تساوي انطلاقا من العلاقه ديال ان تي ان دومي تيغال ln de 2 divisé par lambda. Donc lambda fois t1 demi est égal à ln de 2. ونعوضوها هنايا هاد lambda fois t1 demi غتولي عندنا a0 l'exponentielle de moins n ln de 2 est égal à a de n t1 demi. هاد moins n ندخلوها لداخل donc تعطينا a0 de ln 2 à la puissance moins n est égal à a de n t1 demi. L'exponentielle مع ln ce sont deux fonctions réciproques. يعني غادي نمشيو بجوج تعطينا ان a0 2 à la puissance moins n est égal à a de n t1 demi. هادشي كيستلزم عاوتاني ان a de n t1 demi a de n t1 demi est égal à a0 sur 2 à la puissance n sur 2 à la puissance n. يعني a de 1 t1 demi c'est a0 sur 2, a de 3 t1 demi c'est a0 sur 1, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc هذه بالنسبة لهاد البتيت ديمونستراسيون. فوالا بالنسبة لا داتاسيون دونك لا داتاسيون كنديروها باش نعبرو لاج ديال واحد ليشونتيون. يعني نحددو تي تو سامبلومون. دونك كنجيبو واحد ليشونتيون اللي هو قديم بغينا نحددو لاج ديالو. دونك لاكتيفيتي ديالو كتكون هي ا لاكتيفيتي ديال ليشونتيون اللي هو اونسيان. وكنجيبو واحد ليشونتيون اللي هو غيسون ديال دابا يعني باش نعتبروه هو تي تيكال زيرو ديال القديم. ميم ماس ردوا البال مزيان ميم ماس يعني خاصها تكون عنده نفس الكتله وخاصها تكون عنده نفس لي كاركتيرستيك ميم ناتور. يعني كان عندك قطعه خشب خاصك تجيب قطعه خشب متفقين قطعه خشب من الارز خاصك تجيب قطعه خشب من الارز انسي دو سويت. دونك خاصك تجيب نفس ليشونتيون. خديتي 3 غرام حتى هذاك غتاخذ منه 3 غرام وحنا غادي. دونك الا كنتي كتعرف ا مع ا 0 تقول لي كيفاش نديرو نعرفوا ا وكيفاش نديرو نعرفوا ا 0 افيك لو كونتور دو جيجر. دونك لو كونتور دو جيجر غادي يعبر لنا لاكتيفيتي ا لو كونتور دو جيجر غادي يعبر لنا لاكتيفيتي دو ا 0 ولامدا ولا تي ان دومي كنجيبوها من لي طابل يعني كيكونوا معروفين شكون هما لامدا و تي ان دومي ديال لي زيليمون راديو اكتيف اللي كنديرو بهم لا راديو اكتيفيتي او اللي كنديرو بهم لا داتاسيون. دونك كتعرف ا مع ا 0 يسوفي انك تاخذ العلاقه ديال ا دو تي تيغال ا 0 l'exponentielle de moins lambda t un petit jeu de mathématiques وتخرج لنا t. La première des choses, tu dois diviser par a0. Tu trouves que a sur a0 est égal à l'exponentielle de moins lambda t. Pour se débarrasser de cette exponentielle, on peut ajouter le logarithme. Donc logarithme de a sur a0 est égal à ln de l'exponentielle de moins lambda fois t. Ln et l'exponentielle, ce sont deux fonctions réciproques, l'une à l'autre. Donc cela implique que ln de a divisé par a0 est égal à moins lambda multiplié par t. On sait déjà que ln de a sur b, d'après le cours de mathématiques, est égal à ln de b sur a, mais avec un signe moins. Donc ln de a sur b, c'est moins ln de b sur a. Donc je peux écrire que ln de a sur a0, c'est ln de a0 divisé par a, avec un signe moins, est égal à moins lambda fois t. Je peux simplifier par ce moins-là, et je trouve que t est égal t, ça rien d'autre que 1 sur lambda multiplié par ln de a0 divisé par a. On sait déjà que 1 sur lambda c'est t1 demi, 1 sur lambda c'est t1 demi divisé par ln de 2, après la relation précédente. Et on trouve que t, la date, l'âge est égal à t1 demi divisé par ln de 2 multiplié par a0 divisé par a, fois ln, bien sûr, ln de
A0 divisé par A. Voilà, donc c'est l'âge de l'échantillon. Mais faire attention بالنسبة les unités. Donc pour les unités ملي كتكون عندك A est égal à lambda fois n de t، هاد العلاقة هادي اللي درنا الأولى راه ضروري خصها تكون عندك هنايا لامدا بالسكوند موان زان، سكوند موان زان، ما يمكنش تكون بالجور موان زان على غير ذلك. ولكن هنا بغيت دير لامدا بالجور موان زان وتلقى تي ان دومي بالجور سي با ان بروبليم، فيس فيرسا بغيت دير تي ان دومي بلاني وتلقى لامدا بلاني موان زان سي با ان بروبليم. ولكن هنا اتونسيون راه لامدا خصها تكون بالسكوند موان زان. علاش؟ لحقاش البيكرل سي لو نومبر دو ديزانتيغراسيون بار كوا بار سكوند.